جبت لكم النهارده اخواتي 200 فلتر جمدان. يعني انا عارف ان انا غبت كتير عليكم بالنسبه للفلاتر، بس انا جمعت لكم 200 فلتر يا صاحبي هيمشوا عندك على صور كتير قوي. انا عايز اقول لك انت مش هتخرج من فيديو النهارده غير وانت عارف ازاي تضيف ال 200 فلتر دول. وطبعا الفلاتر دي بص يا صاحبي يعني اجمد من الجمدان. كل اللي انا عايزه منك لو انت جديد في القناه تنزل دلوقتي تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو ده. وقبل اي حاجه انا بشكر اخواتي دول على تعليقاتهم الجميله دي يا صاحبي. ولو انت عايز تعليقك يظهر معانا الفيديو اللي جاي انزل دلوقتي اعمل لايك واعمل تعليق. وبالنسبه لطريقه اضافه الفلاتر ده يا صاحبي بتكون محميه بباسورد، وعشان تعرف ازاي تضيفها لازم تتابع معايا الشرح كامل عشان تعرف طريقه اضافه الفلاتر وتعرف الباسورد. الشرح 8 دقايق متعوب عليه بتاع 3 ايام تصوير ومونتاج وعملان فلاتر، انا جايبه لك في 8 دقايق بس. كل اللي انا عايزه منك هتكمل معايا الشرح كامل، ما تقدمش ولا ثانيه. لو قدمت مش هتعرف الباسورد وهتكتب في التعليقات انا مش عارف الباسورد، انا ممكن امسح التعليق او اعمل لك اخفاء من القناه، لان انت كده بتضرني. والناس برضو اللي بتكتب الباسورد في التعليقات وكده انا بعمل لها بلوك من القناه على طول، يعني من غير حتى ما اديله تحذير. يعني انت بتكتب الباسورد في التعليقات انت كده بتضرني. المهم عشان ما تقولش في المقدمه كمل معايا الشرح الاخر عشان تعرف طريقه اضافه الفلاتر وتعرف الباسورد، ويلا بينا على الشرح. في بدايه الفيديو كده يا صاحبي انا عايزك تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. انت مش هتلاقي شرح على اليوتيوب يا صاحبي مبسط زي الشرح ده كده. والطريقه بص، يعني انت في ال8 دقايق دول يا صاحبي هتضيف 200 فلتر هيمشوا عندك على الصور كتير قوي. انتوا عارفين مش بنزل اي فلاتر كده وخلاص. صاحبي لو انت وصلت معايا لحد هنا ما عملتش لايك قدر اخوك باللايك. انا بشكركم والله عشان انا عارفكم ان انتوا بقيتوا تعملوا لايكات لوحدكم. الحمد لله يعني بنزل فيديو يجيب مشاهدات ولايكات كويسه. طيب بص يا صاحبي لو انت جديد انا عايزك تركز معايا. نسخه اللايت روم اللي انا بستخدمها هتلاقيها في الوصف. ده اول حاجه عشان ناس كتير قوي بتسالني عليها. تاني حاجه لازم تحمل برنامج مدير الملفات ده، ولازم تحمل برنامج اللايت روم، ولازم تحمل برنامج RAR. وطبعا اخواتي الشرح ده للاندرويد. لو انت ايفون فعلامه الايفون هتلاقي شرح موجود للايفون. تمام كده تمام. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ اول حاجه تعملها يا صاحبي احنا هندخل على برنامج اللايت روم عشان اوريكم ان انا معيش اي فلاتر كالعاده. عشان انت مثلا لما تعمل مشكله ولا حاجه يبقى دي يعني يبقى انت اللي عملتها مش انا. طيب لو جينا على اي صوره من دول كده، لو ضغطنا على كلمه بريسيت يا صاحبي زي ما انت شايف كده مفيش اي فلاتر موجود على البرنامج. هنخرج من البرنامج. بعد كده اول حاجه هنعملها نحمل برنامج RAR دوت. يا ريت يا جدعان تعملوا بنفس البرامج ونفس الخطوات، لان في ناس بتحمل برنامج زبد ارشيفر مثلا او بتفك الضغط من مدير الملفات بتاع التليفون بطريقه خطا ومش خطا. يا جدعان بالله عليكم اعملوا اللي انا بعمله بالظبط، الفلاتر هتضاف معاكم. بعد ما تدخل على البرنامج يا صاحبي هتدور على ملف اسمه الداونلود. اول ما تدخل عليه كده يا صاحبي زي ما انت شايف اهوت افضل واقوى 200 فلتر لايت روم. طيب بعد كده هتعمل ايه؟ طبعا انت مش هتدخل على الداونلود كده تلاقي الفلاتر، لا هيكون في لينك في الوصف يا صاحبي تحمل منه الفلاتر الاول. ازاي تحمل من اللينك هتلاقي برده شرح موجود، كل حاجه موجوده. بعد كده هتعمل على المربع ده علامه صح بالشكل ده كده وتضغط على السهم اللي هو باصص لفوق وتضغط على كلمه موافق. طبعا هيطلب منك الباسورد. لو سمحت معايا المقدمه يا صاحبي قلت لك الباسورد ده بقوله بصوتي وانا بشرح رقمين في رقمين. فكمل معايا الشرح عشان تعرف الباسورد يا صاحبي وتعرف طريقه اضافه الفلاتر. انا هكتب دلوقتي الباسورد وارجع لكم تاني. زي ما انت شايف كده يا صاحبي بعد ما تكتب الباسورد هتلاقيه بيفك معاك الضغط والدنيا تمام قوي. طيب بعد كده اعمل ايه؟ هنخرج كده اخواتي من البرنامج خلاص بقى ما عادش محتاجين. طيب اهم حاجه هنا بقى يا صاحبي اللي الناس كتير قوي بتقع فيها. ناس كتير قوي لما بتيجي تدخل تضيف الفلاتر بتلاقي ملف الداتا فاضي. بتلاقي ملف الداتا فاضي عشان ده اغلبيه التعليقات كلها يعني ملف الداتا عندي فاضي، ملف الداتا عندي فاضي. كل اللي اقوله لك يا صاحبي انت مش بتكمل معايا الفيديو. لما يكون ملف الداتا فاضي عندك هتعمل ايه؟ هتنزل مدير الملفات دوت من متجر بلاي. هتكتب مدير الملفات هتلاقي اول واحد موجود معاك. بس كده كل اللي عليك هتحمله وتدخل عليه. هيطلب منك شويه صلاحيات، هتوافق على الصلاحيات وتوافق على السماح وكل حاجه للبرنامج. برنامج امن انت كده بتنزله من متجر بلاي يعني. وبعد ما تنزله يا صاحبي تدخل على ملف الداتا هتلاقي فيه الملفات والدنيا تمام. بس كده. طب يلا نكمل الشرح. هندخل على التخزين الرئيسي وبعدين هندخل على الداونلود. ركز معايا. وبعد كده افضل واقوى 200 فلتر لايت روم. يا جدعان الفلاتر دي جامده، الفلاتر ده هتعجبكم قوي انا واثق. كل اللي عليك هتضغط على واحد ضغطه مطوله بالشكل ده كده، بعدين هتضغط على العلامه اللي بتعلم لك الفلاتر كلها وتضغط على كلمه نسخ. تمام. ركز بقى هنا هتخرج هتدور على ملف اسمه الاندرويد. طبعا الاندرويد اهوت موجود، تدخل عليه وبعدين تدخل على الداتا. بص يا صاحبي مع ان انا اندرويد 12 وملف الداتا موجود فيه ملفات، لو دخلت على مدير الملفات بتاع التليفون الاقي ملف الداتا فاضي، عشان كده انا حملت مدير الملفات ده. بعد كده تدخل على اللايت روم وبعدين كلمه فايل وبعدين الكلمه دي
وبعدين زرارات كتير، بروفايلز، ستينج، يوزر ستايل، وبعدين تضغط على كلمه لاسك. تمام كده اخواتي. اهم حاجه بص، اهم خطوه في الشرح كله اللي انت هتضيفهم في المكان ده كده. وبعدين هتروح لبرنامج لايت روم، لو ما لقيتش الفلاتر اقول لك تعمل ايه. كده المفروض الفلاتر بتتنسخ معانا، واول باسورد من الفلاتر هيكون 40. تمام اخواتي؟ تمام. تضغط على كلمه استبدال عادي. ركز معايا يا صاحبي. بعد كده هنخرج بقى. ناس كتير قوي بقى صاحبي بتدخل على برنامج اللايت روم مش بتلاقي الفلاتر. اقول لك ليه. انت يا صاحبي بتكون وانت بتضيف الفلاتر فاتح برنامج لايت روم في الخلفيه بالشكل ده كده. كل اللي عليك هتخرج من البرنامج كده اهو، وبعدين تيجي داخل عليه تاني. بس كده بس كده. طيب تعالوا نشوف ال 200 فلتر مع بعض. طبعا يا صاحبي ال 20 فلتر فتح دول لسه ما نزلوش. جمدان. فلو انت مش مشترك بفكرك ان انت تشترك، ولو مشترك قديم فعل الجرس اعمل الكل عشان انت اول واحد تنزلهم بقى وكده وبص تضيف الفلاتر بجد اصحابك هينبهروا. بعد كده يا صاحبي هندخل على اي صوره من دول عشان نجرب الفلاتر بتاعتنا. كل اللي علينا نضغط على كلمه بريسيت، وبعدين هنضغط على ال 200 فلتر اهو 2023. بص يا صاحبي اول فلتر، ثاني فلتر، ثالث فلتر. بص يا صاحبي من الاخر الفلاتر دي جمدان. الفلاتر ده يا صاحبي جمدان الجمدان، يعني 200 فلتر مفيش اجمد من كده. فلو لسه ما عملتش لايك اتاكد ان انت عملت لايك لاخوك ومشترك في القناه. طبعا الفلاتر دي برضه يا صاحبي لو جربنا على صوره تانية، وليكن مثلا لا احنا عايزين صوره تكون مختلفه شويه. الصوره دي مثلا نضغط على كلمه بريسيت. بتضغط على كلمه بريسيت يا صاحبي بتلاقي جايب معاك اول واحده كده. بتضغط على اللي هي يور اللي هي الاخيره، وبعدين هتلاقي ال 200 فلتر. ده اول فلتر. صاحبي الفلتر ده رايق، الفلتر ده رايق. بس الفلتر اللي بعده، الفلتر اللي بعده يا جدعان والله العظيم انا بجيب لكم فلاتر وبنزل لكم فلاتر ما في حد بينزلها. برغم ده كله المشاهدات ما بتكونش احسن حاجه واللايكات ما بتكونش احسن حاجه، بس انا حبيت الناس اللي هم حابين. يعني الفيديو حتى لو جاب 2000 مشاهده كفايه الناس اللي بتقدرني. قدرني يا صاحبي لو انت جديد واعمل لايك للفيديو. وطبعا اخواتي تاني باسورد معانا هيكون 85. بص يا صاحبي الفلاتر عامل ازاي. بص يعني انت لو فضلت تجرب من هنا لبكره الفلاتر كلها تلاقيها جمدان معاك. لو جينا نجرب كده الفلاتر ده على صوره تانية، اخر صوره دي مثلا نجرب عليها الفلاتر. نضغط على كلمه بريسيت. بص يا صاحبي اهو الفلتر. يعني انت متخيل معايا ان انت بضغطه واحده بتخلي صوره جامده زي كده؟ كل ده انت لسه ما عملتش لايك. انا بجد مش عارف اقول لك ايه تاني. بص يا صاحبي الفلاتر، الفلتر ده جامد برضو يعني. كل ده ولسه ما نزلناش تحت. يعني انت عندك فلاتر تحت جمدان. اول مره واثنين وثلاثه هتلاقي الفلاتر اتضافت معاك من غير ما تكلمني والله. يا ريت تكونوا استفدتوا في فيديو النهارده، وانتظرونا في فيديو جديد. سلام يا اخواتي.